السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض مخلي الليفت بطريقه سهله وبسيطه. بصوا الليفت عامل ازاي. طبعا لسه ما غسلتوش، كله بالطينه بتاعته اهو، ما شاء الله، كان لسه صابح من الارض. فهنعمل ايه بقى دلوقتي؟ لسه جاي يعني من الارض صابح. هنعمل ايه بقى؟ هناخده دلوقتي نغسله كده بحاله، ما ينفعش تقطعيه وتغسليه عشان ما يشربش ميه كتير ويتهري منك. هنغسله الاول. انا غسلته حلو قوي تحت الميه. بصوا هنا اهو. هنبتدي بقى ننضف. بصي هنشوف هننضفه ازاي مع بعض. يا دوبك بس بنشيل الحتت اللي هي فيها الشعيرات ديت، مش اكتر من كده. ولو في حته كده مش عاجباكي برضو شيليها، بس اوعي تقشري البنجريه اللفتايه كلها، لان اللفت كله اهو يا جماعه. بصوا انا بقطعه بنفسي، يعني بقشره بكده. اوعي تقشري القشره دي خالص، لان القشره دي جميله جدا، هي اللي بتحافظ عليه وما تخلوش يتهري منك، وكمان بيدي لون بسيط منها. ده غير البنجر طبعا اللي احنا هنحطه. طبعا هنضفه. بصوا انا بحب العروق دي جدا، يعني خليت شويه منها مش كلها. وطبعا الورق بتاعه انا حشيته، ابقى اعمل لكم فيديو بيه ان شاء الله. هنقشر بقى كله بنفس الطريقه ديت زي ما احنا شايفين. بصي اي حاجه مش عاجباكي بشيلها. بصي يعني بصوا بقى منظره جميل ازاي. ما تحاوليش تجيبي البنجرات كبيره قوي، لان البنجرات كبيره قوي بتبقى شيخه. هي البنجريه الوسط دي حلوه. بصي معايا هنا قطعه هي او دي، اي حاجه من الاتنين دول بصراحه بيخلوا شكل الحاجه حلوه، او بالسكينه عامه لو ما عندكيش القطاعات دي. اهي هنقطع بقى. بصوا سهله جدا في التقطيع على فكره، وبتدي منظر حلو قوي. بصوا بقى انا لا مخليه رفيع ولا تخين، عشان لما يقعد معاكي ما يتهريش منك. زي ما احنا شايفين كده. التقطيع دي على فكره جميله جدا، وما تخلوش يتهري منك ويعيش معاكي فتره اطول. طبعا احنا عارفين ان اللفت ما بيعيش كتير، بس التقطيع اللي هي السميكه دي تخليه ما يتهريش منك بسرعه، وكمان يعني يقعد معاكي فتره، مش ايه، مش يبوظ منك. ماشي هنقطع برضو بنفس الطريقه. بجد بجد كان جميل جدا وسهل جدا وتعبني جدا. الاملاح بقى انتوا فاهمين بقى. يعني بجد بجد الواحد بيضعف قوي قدام المخللات والحاجات دي. بصوا بقول لك هنا سميكه اهيت عشان خاطر ما تتهريش منك. بصي جميله ازاي، تقطيع حلو. بعدين التقطيعه دي جميله قوي على فكره، جميله جدا وسهله. زي ما احنا شايفين كده هنكمل التقطيع بالطريقه ديت. بصوا هوريكم كمان التقطيعه التانية بالقطاعه التانية برضو جميله جدا على فكره. بعمل بقى ساعات بطاطس على فكره وبحمرها، بتبقى شكلها حلو. بصوا بس طبعا البطاطس بتبقى ارفع من كده وان شاء الله باذن الله اعمل معاكم بقى مخلل كده لرمضان، لان طبعا اللفت مش هينفع يقعد لرمضان، لان اللفت روحه بسيطه، يعني مش بيعيش زي المخللات التانية. لو انت عايزه بقى تخللي اللفت دوت لرمضان بيتخلل بحاله، اللفتايه بحالها يتخلل لرمضان، انما التقطيع دوت في خلال 3 ايام بيتاكل او 4 ايام بكتير. لو انت عايزاه يستوي بسرعه بتحطي خل، انا ما حطيتش خل بصراحه. زي ما احنا شايفين قطعته اهو. تحطي الاول 3 معالق ملح عليه، 3 معالق ملح مش مليانين قوي كمان. خلاص وهنقلبه بقى في بعضه زي ما احنا شايفين كده. بصوا هوري لكم اهو العروق اهي، بجد بتبقى جميله تحفه بجد بجد. اللفت ده يخرش عليه بقى مع جنب شويه محشي، يا لهوي ايه ده، بيبقى عسل. بس برضو نرجع ونقول الاملاح هتودينا في داهيه. الحمد لله. هسيبه بقى كده لمده مثلا لو انت عايزه تعمليه في نفس اليوم هم 5 ساعات واعمليه، انما انا هسيبه لتاني يوم. يعني انا كنت بعمله بالليل فاسيبه لتاني يوم الصبح زي ما احنا شايفين اهو. بصوا الميه اللي نزلها قد ايه، بصوا كميه الميه. لو انت عايزه تخلي له الميه بتاعته ديت خليها، ما فيش مشكله، بس انا بصراحه ما بحبهاش. يعني الميه ديت انا بصفيها وما بستخدمهاش تاني، لان الميه دي هي اللي بينزل فيها الريحه كلها، اللي هي بتبقى ريحه جامده قوي. لما تيجي تفتحي برطمان اللفت تلاقيه عامل ريحه كده مش لطيفه،
هي بسبب الميه دي، فالميه دي احنا بنرميها وهنعمل ميه ان شاء الله نضيفه. على فكره الطريقه دي طريقه والدتي الله يرحمها، كانت بتعملها على طول، كانت بتعمله بنفس الطريقه، ربنا يرحمها يا رب. معانا هنا بنجرايه كبيره، دي بنجرايه كبيره قطعتها زي ما انتم شايفين. في ناس بتبشره، انا مش بحب ابشرها، بحب اخليها كده تبقى مقطعه، لان برضو البنجر بيتاكل مش وحش على فكره، والبنجر مفيد جدا في حاجات كتيره، يعني بجد بجد البنجر ده عايز له فيديو لوحده، لانه فيه حديد وفيه كالسيوم، فيه حاجات كتيره جدا، جميل جدا البنجر اهو زي ما احنا شايفين. بصوا قلبته ازاي، بصوا مسافه ما بقلب البنجر ولسه ما عملتش، بصوا عمل لون على طول، لون طبيعي بقى، لا تقولي لي لون ولا الكلام الفاضي اللي بيعملوه دوت، لا مفيش احلى من البنجر. وبعدين ما بحطش عليه لا شطه ولا اي حاجه، هو ملح بس، اكتر من كده لا. هو اللفت كده ميه وملح، لا معلقه ايه النبي عربي بقى، نعمل بايدينا على طول كده زي ما احنا شايفين. هرصه بقى كله في البرطمان. البرطمان انا معقماه بشويه خل، شطفاه بميه سخنه الاول، بعدين عقمته بشويه خل. ودينا ايه هنرص بقى كده اللفت، بجد اللفت بصوا عايزه اقول لكم ان انا فتحت عليه تالت يوم لقيته يعني خلاص، يعني فاهميني، بس هو في خامس يوم كان استوى بجد، طعمه جميل جدا. هنا معايا لتر ونص ميه، دي انا سخنت الميه دي غليتها وسبتها لما بردت خالص، يعني كده فلترته. انا كنت ممكن اعمل من الفلتر لا، بس انا قلت لا كده احسن، كده تعقيم زياده للمخلل. واي مخلل على فكره تعمليه لازم تعملي الحركه دي، عشان دي بتدي عمر اطول للمخلل بتاعك وتحافظ عليه. هنحط معلقتين هنحط معلقتين ملح فقط لا غير، مش هحط تاني، عشان خاطر انا طبعا حاطه 3 معالق قبل كده، عشان ما يبقاش حادق قوي عليكي. خلاص احنا كده هنقلب بقى الميه بملح ديت، زي ما قلت لكم الميه ديت متفلتره. هنحط بقى الميه، بص لا هحط خل ولا اي حاجه. في صح نسيت اقول لكم، في معلقه سكر انا حطيتها بس نسيت ان انا اصورها لكم. لازم معلقه السكر، مش معلقه كبيره، معلقه الشاي دي بس تملاها سكر. ليه؟ بيديله القرمشه بتاعته، تفضل محافظه عليه زي ماده حافظه، ويفضل مقرمش معاك لحد اخر حته فيه، زي ما احنا شايفين كده اهو. معانا خلصت، بصوا رتل ونص بالظبط ميه عملوا البرطمان كله، ما زودتش اي حاجه تانية. زي ما احنا شايفين اهو بضغطه لتحت، لان انتوا عارفين ان الليفت بيعوم بسرعه، فانا ضغطته لتحت اهوت. وهبتدي ان انا اقفل البرطمان. بصوا بقول لكم، بصوا عامل ازاي ما شاء الله جميل. بصوا بقى على طول، بصوا من تحت البنجر خرط على طول ازاي، عمل لون على طول ازاي، احسن بقى من الالوان الصناعيه والحاجات التانية دي، لا مفيش احلى من كده. ولو عملته من غير بيبقى لونه مش حلو خالص وكالح كده وشكله استغفر الله العظيم بيسود، ملوش شكل خالص. كده انا هقفله اهو، لازم اقفله جامد. ولا بحط بقى كيس ولا استرتش ولا حاجه، لان ده مش زي الزيتون لازم بيتحط له عشان ما يخشلوش اي هوا، لانه بيقعد فتره. انما ده في خلال الخمس ايام احنا كلنا منه، يعني احنا فتحناه وكلنا منه الحمد لله، وطعمه جميل جدا ومقرمش قرمشه جامده حلوه قوي بجد. وهوريكي لما فتحت كمان. بصوا هنا اهو، بصوا دي تاني يوم، بصي اللون تاني يوم العصر، يعني مش بالليل. بصوا اللون عمل ازاي ما شاء الله، اللون خرط على طول وشكله تحفه بجد. تعالي بقى هنفتحه مع بعض ونشوف مع بعض ايه اللفتايه عامله ازاي من جوه، مش مهريه معانا. بصوا بقى اللون ده بقى خامس يوم، رابع يوم او خامس يوم كده. بصوا ما شاء الله جميل، بصوا تحفه، لونه جميل جدا. وبعدين هقولك على حاجه، مش مهري، ملوش ريحه، والله ما ليه ريحه زي الريحه اللي احنا بنشمها ديت. ان شاء الله يعجبكم، ما تنسونيش بقى في الشير واللايك وتفعيل الجرس عشان اوصلكم كل جديد. بصي هدوق كمان حته قدامكم مقرمش بجد، والله مقرمش. اوعوا تنسوني بقى في اللايك والشير وتفعيل الجرس مع قناه يومياتي انا وبناتي سوسو كمال. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.